الخير مشاهدينا، صباح الورد والياسمين. بدي رحب فيكم وين ما كنتوا عم بتتابعونا، واكيد عبر شاشه الMBN. وبهيدي الفقره اسمحوا لي اني رحب بضيفي دكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه. اهلا وسهلا فيك معنا. تمام ماشي الحال؟ ماشي الحال. يعني انا شخصيا اخذت طاقه ايجابيه تحت الهواء بالدردشه مع حضرتك. بدايه حضرتك موجود بلبنان اليوم لحتى باستضافه خلينا نقول او من تنظيم بيت التدريب اللبناني لاقامه دوره تدريبيه بعنوان تطبيقات قانون الجذب نهار السبت والاحد. وحضرتك بالغنى عن التعريف، يعني مثل ما بيقولوا كنا عم نحكي تحت الهواء عايش بالطياره من بلد لبلد. دورات تدريبيه عده اليوم قد ما فينا بدنا نعطي طاقه ايجابيه للناس، وهذا الشيء اللي حضرتك عم تعمله من جولات من بلد لاخر. اليوم قديش فينا هيك نكون عن جد ايجابيه دكتور احمد ونحسس الناس قديش فينا نحن نزرع الايجابيه بحياتنا، وقد ايه نحن بنقدر ناثر على حالنا ايجابيا ونروح كل شيء سلبي حوالينا. هو خلينا اقول ان الاصل في الحياه الايجابيه، يعني حتى الانسان لو كان متضايق وخرج للطبيعه، لان الطبيعه طاقتها عاليه وبوزيتيف ايجابيه على الفطره، فتلاقيه اوتوماتيك بيبقى مرتاح. فيمكن من اعظم نعم ربنا علينا ان ممكن بمنتهى السهوله ان انا اثر في الانسان واخليه ايجابي، بس بشرط اكون انا واعي. احنا مشكلتنا مش فاهمين ان انا مفيش بني ادم مسخر لبني ادم، فانا القرارات كلها اللي بتؤثر فيا او الاسباب اللي بتؤثر فيا او انا اؤثر فيها كلها نابعه من تفكيري انا. فلو انا جالس مع ناس وشايفهم سلبيين وقلت يا الله انا قاعد معاهم شكلهم سلبيين، شكلهم هيأثروا فيا، انا كده سمحت لهم بوعي ان هم اللي يأثروا فيا. لكن لو انا مدرك بقى ان الانسان الايجابي لوحده يعدل تقريبا من 4000 الى 6000 واحد سلبي، فانا بسهوله هاثر فيهم. حلو. عشان كده مش ساعات بنلاحظ لما يكون ممثل عاوز يضحك الناس او عاوز يخليهم سعداء بيعرف بسهوله يضحكهم، وقد يكون هو عنده مشكله ولكن مش مبينها، بس المهم انا بعرف اضحك الناس. فلازم نخلي نيتنا كده او وعينا ان انا الايجابيه هي الاصل، فبسهوله نوصل لها ان شاء الله. حلو ان شاء الله. اكيد شاء يعني الله. اليوم حضرتك ذكرت نقطه كثير مهمه، يمكن عكسنا المقاييس مثل بيقولوا قلبناها، لانه دائما نحن بنفكر انه الشخص السلبي بتلاقي بس نكون قاعدين انه هيدا الشخص عن جد كثير سلبي وبيأثر علي ودخيلكم ما بدي اشوفه. اليوم لا، بالعكس، لانه هو سلبي انا المفروض القويه اللي يكون عندي هالايجابيه اني انا اخلي هيدا الشخص هو يلحقني وهو بده ياخذ مني الايجابيه، صح. مش انا عم باخذ السلبي بطريقه غير مباشره. عشان كده خليني اقول لك حاجه مهمه قوي. لو واحد متعلم حطيناه في وسط 1000 واحد غير متعلم، من ممارستهم ليه وتعاملهم معاه هتلاقيهم فجأة بدأوا يتعلموا وبدأوا يكتسبوا خبرات منه. المشكلة ان يعني لو جينا نقول الحياة عبارة عن جزء مادي وجزء سماوي او راقي. الجزء السماوي او الرقي الايجابي فيه بيأثر اكتر بكتير من السلبي. اللي بيعتمد على المادة هو اللي بياخد معلومات مغلوطة. المادة تمثل الشيء الدنيء او الحاجة في اقل درجات تحت. يعني كل ما المادة اصبحت خفيفة كل ما ارتقت الى اعلى، الهواء بقى اعلى معايا. فالانسان كل ما كان طاقته راقية بسهوله بيأثر. الانسان اللي مش مدرك الرقي ده، واحنا عارفين ان الكون عباره عن زوجين ايجابي سلبي، نهار ليل، فوق تحت يمين شمال، فلازم اكون باخد المعلومات بوعي من الاثنين، مش باخد من الادنى بس. فلو قلنا مثال مثلا المكان ضلمه مظلم تماما، كل المساحه مظلمه، وحد نور شمعه، ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي الاضاءه بتاعتها اصبحت تاثيرها كبير. فالناس اللي بيبقى حياتهم ملخبطه بتلاقيه بياخد المعلومات معكوسه. يعني مثلا المفروض الاقربون اولى بالمعروف، تلاقيه بيقول الاقارب عقارب، معكوسه. صح. ادفع بالتي هي احسن. فهتلاقيه ولي حميم يقول لك ايه؟ اتقي شر من احسنت اليه. صح. معايا؟ خير تعمل شر تلقى. بتلاقيه متبني افكار معكوسه. النقطه الخطيره بقى ان كل انسان بياخد من الحياه الافكار اللي هو متبنيها. يعني دايما بقول للناس ايه، لان بعض السلبيين تلاقيه بيقول يا اخي خليك واقعي. صح. بقول له حلو، طب عرف لي الواقع. مظبوط. الواقع يعني هو وقوع افكار. وهي الافكار اللي بدنا، هي الوقوع الافكار وقت تكون هالقد سلبيه قد ايه عم بتسيطر علينا. بما انه حضرتك ذكرت فكره انه بيقولوا لك خليك واقعي، اليوم قديش بتسمع بنهار وكلنا بنسمع، ويمكن المشاهدين اللي عم بيتابعونا بيعرفوا، اليوم بس تيجي حضرتك بدك تحكي بايجابيه بيقول لك ظروف الحياه، انت منك عايش ببيتي، انت منك عايش بحياتي، وانت ما بتعرف شو عم بيصير عندي. يعني نحن بدنا نكون واقعيين هلا ونقول لهم بطريقتك الخاصه
اليوم، لانه اكيد بتسمعها كل يوم كل دقيقه، انه انا ماشي الحال، انت عم تحكيني بايجابيه وعم تحكيني بهالقد اشياء، وفكري بالاشياء الايجابيه ونشيل السلبي حتى بالاشياء اللي عايشين فيها كل يوم. اليوم قديش انا بقدر اكون هالقد؟ يعني وقت يجي حدا لعندك ويقول لك الدكتور احمد انت عم تحكيني، انا بحترم رايك ولكن انا ما قادر لانه ظروفي هي عم تجبرني، ممكن اضحك شوي وابكي بعد شوي. خليني ادي مثال بسيط. نعم. لو اديت مثال على الموبايل او على الكمبيوتر، الموبايل بتاعي بقى تقيل، بحاول اتصل ما بيتصلش، الشبكه بتتلخبط شويه، او السيستم بتاع الكمبيوتر اصبح تقيل في البرامج وبقى مش ماشي بسهوله. في شخصين نعم هدي مثالين عليهم بقى. واحد قاعد يقول يا ربي الويندوز عندي بطيء، الكمبيوتر بطيء، بيتحرك ببطء، الدنيا بطيئه. فاقول له طب خلاص انت خليك متفائل وغير الويندوز، خليك واقعي، الويندوز بطيء وبيتكلم بيحكي الواقع اللي هو شايفه. التاني بقى عارف ان الواقع ده مسخر ليا، الويندوز او الموبايل انا اللي متحكم فيه، صح. فهو بطيء، ايه المشكله؟ انا اللي هغيره. فيبدا ينزل سيستم جديد وبقى هيبقى الدنيا عنده سلسه سريعه بسيطه، هيفعل اكتر ما يحكي. ايوه. النقطه اللي عايز اوصلها للناس، هو مين اللي تابع لمين؟ الواقع تابع ليا ولا انا اللي تابع للواقع؟ الانسان اللي واعي ان كل ما في الكون مسخر ليا، يعني حتى في الدين كده، وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض جميعا منه. فبدي الناس مثال بسيط. تخيلي ان في، طبعا ما ينفعش اسميه مسخر، ولكن بدي مثال. سواق شغال معايا، واكيد السواق انا هقول له روح هنا هيروح، يمين شمال هيروح، صح. تخيلي واحد صاحبي جاي بيقول لي ايه رايك تسافر معايا؟ فقلت له طب معلش ثانيه واحده اما استاذن السواق اشوف هيوافق ولا لا. هل ده منطقي؟ هو مين اللي تابع لمين؟ صح. فالواقع تابع ليا، عشان كده بكرر دايما الواقع هو وقوع القناعات اللي داخلي. الانسان اللي يقتنع ان الدنيا صعبه هتلاقي واقعه صعب، والانسان اللي مقتنع ان كل شيء له حل وانا بالتفكير وان كل حاجه ليها حل هعرف احلها، صح. النقطة كمان المهمة الثانية، نفترض ان الانسان واقعه الان بقى سلبي، حلو كده، فيه سلبيات او ضغوط او لخبطة. لو انا تبنيت فكرة ايجابية وتفائلت هغيره. طب لو اخدت منه افكار هخلي الواقع الاسبوع الجاي واللي بعديه اسوأ واسوأ، فتلاقيهم دايما بينزلوا وهم مش منتبهين. شو حلو. يعني عن جد الواحد اذا هالقد كان رايق بتفكيره بحياته، كل واحد في يكون هيك، يعني مثل ما حضرتك ذكرت اليوم، بدل ما يسيرني اي شغله هي اللي تخليها تاثر علي، خليني اكون انا الاقوى اليوم واثر عليها، صح. لانه الا ما اقدر لاقي حل للموضوع بايجابيه، صح. وهذه بس حاجه مهمه كمان. في ناس كتير اللي بيكون بيستمد معلوماته من الواقع، بتلاقيه مستني الواقع يتغير عشان يروح يتفسح ولا يبقى يروح يروق. فانا بقول لهم دايما بدل ما تستنى الواقع يتغير، هسألك انت متغير بقالك مستني بقالك قد ايه؟ هتلاقيه مستني بقاله كتير. بقول له روح الاول روق، اعمل حاجه ممتعه، اتفسح، روح حته جميله، لما انت تروق هتعرف تتعامل مع الواقع وتغيره 100%. فاهجم على المشاكل بالروقان تحلها، صح. يعني هون بنحكيك دكتور احمد عم نتاكد يوم بعد يوم اكثر، وهلا انه هيدي المقوله اللي بتقول انه انا اللي بحط المعلومات او بعمل يعني انا بدي اكون سلبيه اليوم، بدي اكون سلبيه اليوم، بدي اكون سلبيه اليوم، لا شعوريا اليوم وقت اجي اسلم عليك حكون هالقد سلبيه. أيوة. والعكس صحيح، وقت يكون هالقد ايجابيه واختبارها وبالواقع، مش يقولوا لنا انتم ما تكونوا واقعيين، بالواقع حكون كثير مرتاحه، صح. اليوم الدوره التدريبيه اللي حتكون يومين مكثفه جدا، اكيد رح يكون في اخذ وعطاء وكل هيدي الامور، ولكن السؤال الابرز اليوم اللي موجودين اكيد يمكن بحاجه، وكل حدا فينا بيطمح انه دائما يكون عنده هيدي الطاقه الايجابيه. اليوم يمكن يوم تفوت على الدوره حضرتك تحكي خي رح يكبر قلبهم ويحسوا حالهم خي انا شو عندي هالطاقه الايجابيه. حنقول اسبوع مشيوا تمام، عم ياخذوا نصائح تعاولك بكل هالامور. طب بعدين كيف بدنا نضلنا محافظين على هالطاقه الايجابيه؟ طيب خليني اديكي مثال بسيط. نعم. تخيلي كده ان انا شخص قال لي انا عاوز اتعلم قياده السياره، فاخدته وخليته يتعلم كيف يقود السياره والبنزين والفرامل وكيف يمشيها يمين وشمال وورا ويلف ويعمل، فهو مبسوط وشايف نفسه منجز وعمل حاجات حلوه. وبعدين اخذ المعلومات دي وراح البيت وما تدرب عليها، ما تعلمش ازاي يقود السياره. لو سيبناه بعد شهر ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي معلومات نساء. الدورات دي بحب اسميها، بقول للناس دي دورات قياده النفس. كيف تقود نفسك، لانك لن تستطيع ان تقود الواقع الا لما تقود نفسك. فلما اخذ المعلومه واروح اهتم بيها واطبقها وافضل مستمر عليها فتره، هتجني ثمار مذهله. يعني هديكي مثلا مثال،
ويمكن الدورات دي بتبقى احنا بنتكلم الاعلام بقول معلومات الدوره بندي وعي وازاي اسقط المعلومات دي على حياتي في تطبيق. فلو قلنا مثلا ان كل شيء في الكون ملوش تأثير له إيجابي ولا سلبي، كل شيء في الكون ربنا خلقه محايد نيوترال، حلو كده؟ طريقة تعاملي معاه هي اللي بتخليه سلبي او بتخليه ايجابي. صح. والدليل ممكن تلاقي ناس عايشين في نفس الارض اللي هي البلد، ناس سعداء وناس تعساء. يمكن ليه نفس البلد عم تساعد نفس العائله، ما انا عمال اصغر بقى نفس البيت. ناس سعداء وناس تعساء. طريقه تفكيرك انت اللي بتخلي الاشياء تيجي لك ايجابيه وسلبيه. فعشان كده بنأكد، حتى بقول لهم دايما بهزر معاهم كده، بقول لهم يا جماعه التطبيق نوعين. في حد بياخد المعلومات ويطبقها فورا في حياته فيبدأ يجني ثمارها سريعا، وفي حد بياخد المعلومات ويطبقها ويحطها في الدولاب. صح. واللي بيحطها بالدولاب هيبدا نفس الشيء. أيوة. مين الاشخاص اللي بيستفيدوا من هذه الدوره اكثر؟ والله هي الدورات، لان هي بصي احنا في مشكله حصلنا في العالم ان الجهات العلميه اللي بتعلمنا في المدارس والجامعات والكلام ده بتعلم علم مادي بحت، لكن ازاي تفكر، ازاي تذاكر، ازاي تشغل عقلك، ازاي تكون رايق، ازاي تعرف تبقى كرييتيف مبدع، ازاي تتعامل مع الحياه، ما حدش بيعلم الكلام ده. بيفقدوها لانه بس يصيروا يعني بيتخرجوا مش عم نوصل للعمل بنحس صح. ازاي تختار شريك حياتك، ازاي تتعامل مع اولادك، دي الاساسيات اصلا بتاعت الحياه، فما حدش بيعلمها، فاي حد بيروح يحضرها بيستفيد جدا. في حته مشكله عندنا في العالم العربي تحديدا، ان احنا شغالين بمبدا بنسميه بعيدا عن. يعني ايه بعيدا عن؟ ما بيتحركش، يعني يلاقي المعلومات قدامه لا عادي، ما انا فاهم حلو كده، لغايه لما يحصل له مشكله او يحصل له لخبطه يبدا يفكر ويدور اشوف معلومات فين. صح. لكن بره انه هدفه التطوير وهدفه يبقى احسن واحسن، فتلاقيه بيشوف معلومه بيروح يحضر، فتلاقيه دايما على طول حياته سريعه وايجابيه. طبعا. اللي عايش مبدا نحوه تلاقيه نادر جدا لما يحصل له سلبيات. اللي عايش بعيدا عن على طول في السلبيات، ولما يبقى ايجابي شويه ويرجع تاني. طبعا. قديش بتحس دكتور احمد انه في اشخاص مثل ما بعدنا عم نقول هن بحطوا حالهم بهيدي الزاويه اني سلبي، ما بيسمعوا؟ يعني اليوم قديش اللي عنده طاقه سلبيه، لانه اذا رجع لنفسه شاف وين الغلط بحياته، يعني مثل كنا عم نقول ببيت صغير بتلاقي يمكن خي واخت، كل واحد عنده شخصيه، هيدا بيتقبلك وبده يصلح وبده يسعى وبده يشتغل، والثاني ابدا. يعني قديش بتنصحهم انه يسمعوا الاخر، يتقبلوا الاخر، لانه لاحظ يعني اي حدا بيكون عنده طاقه سلبيه او هو بفيق معصب وبكمل حياته معصب ما بيسمعك. يعني بتقول له انت ليه عم تعمل بحالك هيك؟ بيقول لك انا هيك ومرتاح وخلص ما بدي اعرف، لانه اكيد ما حصح واكيد ما حصير احسن. طيب. شو رايك؟ خليني اقول حاجه مهمه قوي في الطاقات، لان قوانين الطاقه الحيويه مختلفه عن قوانين الطاقه الماديه. قوانين الطاقة المادية القطبين المختلفين بيتجاذبوا، لكن في الطاقة الحيوية الاثنين المتماثلين بيتجاذبوا. حلو كده؟ فلما يكون انسان طاقته سلبية او عنده لخبطة او عنده اي مشاكل، اوتوماتيك هو بينفر من اي حاجة مخالفة ليه. يعني لو بيقلب في التلفزيون لا حد بيضحك، الناس دي يقوم قالب، ولو لقى حاجة حزينة قاعد الله عليك، لو لقى اغنية حزينة مبكية هتلاقيه بيقول الله، لانها توافقت مع الذبذبات بتاعته. يعني دايما بقول للشباب كده، ترمومتر تعرف بيه طاقتك، شوف انت بتحب الاغاني عامله ازاي. شو صح. الاغاني الحزينه لما تقول الله جميله قوي على الحزينه تعرف طاقتك عامله ازاي. فالنقطه المهمه في المرحله دي ان انا ما ادخلش على ان بنكون بحبه، ممكن يكون اخويا، ممكن يكون بابايا، مامتي، فلان احنا بنحبهم بندخل بقوه عاوزين نساعده. صح. النقطة المهمة الثانية ان الانسان اللي في طاقة سلبية بيبقى عاوز يفضفض اكتر من انه يسمع. فانت كده بتخليه ينفر اكتر ومش عايز يسمعك اكتر. فبنصحهم اعمل ايه بقى؟ طبق على نفسك الاول وخلي التغيير يبدأ يظهر عليك. خلي هيدا الشخص السلبي يشوفك. هو لما هيشوفك في حته مهمه في الطاقه بقى، الطاقه حيث التركيز. يعني ايه؟ اللي انا مركز عليه بستمد منه طاقه. خلاص؟ فالانسان السلبي بيكون مركز على المشاكل فبياخد منها طاقه. فلما يبدا يركز عليك ويلاقي التطور بيحصل في حياتك وحاجات حلوه بتحصل، فهتلاقيه بدا اوتوماتيك الطاقه تتغير تدريجيا، فهيجي يسالك يا اخي انت كيف كده؟ ازاي الدنيا ملخبطه وانت رايق؟ لما يسالك قول له، قبل ما يسالك ما تقولوش، لانه تضيع وقت ومش هيسمعك. ايوه. لو انا سالته لو انا قلت له قبل ما يسالني انا هضيع وقت، هستنفذ طاقتي، هتضايق، هنفر منه وهزوده اكتر في العند. صح. وهو مش هيستفيد ابدا. طب في اشخاص بيقولوا لك انه انا ما بدي، لانه يمكن هن بيرتاحوا اكثر يكونوا سلبيين. يعني قديش هدول الاشخاص بيمرقوا بالدورات؟ طيب. وقديش اليوم لهالاشخاص نقول لا روحوا على الدوره التدريبيه وشوفوا قد ايه فينا نحن ناخذ هيدي الطاقه. خليني اقول لك حاجه، هو الانسان دايما
دايما بيميل، بنسميها الكومفورت زون او دايره الارتياح، بيميل انه يريح على اللي هو متعود عليه. يعني هديكي مثال بسيط. نعم. مش احيانا انسان يبقى بقاله مثلا شهرين 3 بيسهر متاخر جدا، فلما يقرر انا عارف ان السهر مضر والسهر غلط وانا ناوي انام بدري، بس مزاجي ان انا اسهر، بتلاقيه لازال مرتاح لانه بقاله فتره تعود. بيسهر. عشان كده بنسميها كسر دايره الارتياح. ازاي اقتحم الدايره دي وابدا اعمل حاجات مخالفه للي متعود عليه بس مفيده. الميزه بقى ان بعد فتره تقريبا مثلا قول 19 يوم، بعد فترة بتبدأ دايرة الارتياح القديمة تتكسر وتتكون دايرة ارتياح جديدة على الحاجة المفيدة، فتلاقيها بعد كده بقت مريحة. فالإنسان اللي مش متعود يتبع قوانين أو يتبع دراسات أو معلومات علمية، هو سايب نفسه كده. فلما أجي أقول له تعالى احضر، يا عم هحضر إيه؟ مين هيقعد يكلمني كلام نظري عشان يفيدني؟ هو مش مدرك إن هو نفسه الكلام اللي بيقوله نظري. صح. الحياة ملخبطة، الدنيا صعبة، خليك واقعي. يعني بقول للناس دايما كده، اللي بيقول خليك واقعي اتحداك لو بيتكلم سلبي ايجابي. يعني حبيت دايما شوي تقول له الواقع شو، عرف لي الواقع، خليني اشوف انا وياك شو هو الواقع. انا واقعي ايجابي. نعم. انت واقعك سلبي. نعم. ما انا بتكلم عن الواقع. صح. بس انا زمان كان واقعي زيك وانا غيرته. النقطه المهمه ان زي ما يعني الانسان اللي اتعلم الكمبيوتر مش في حد علمه صح. ازاي يستخدمه، ازاي يمشي بيه. اللي اتعلم القياده، اللي اتعلم حتى يعزف، اللي اتعلم يرقص معاه، اللي بيتعلم الكتابه، كلها معلومات. فزي ما اتعلمت واكتسبت مهارات، الحياه محتاجه تعليم. مظبوط. الدورات دي كلها في الغالب هي خلاصه اخطاء اخرين وقعوا فيها وعلماء درسوها وطلعوا نماذج ازاي تبقى ايجابي. فاللي بيتعلم الحاجات دي كلها بيوفر ايام من الحزن ومصاريف رهيبه حتى على الالم وعلى تضييع وقت فعلا. يعني دايما بقول للناس كده، الدراسه انت بتدخل تدرس تتعلم وبعدين تدخل اختبار. طبعا. الدنيا تدخل اختبار تفشل فتتعلم. طبعا في ناس لا الفشل بيوديهم لفشل. أيوة. لفشل. فعشان كده بدل ما تفشل نعم. وتحصل لك مشكله عشان تتعلم، ما تروح الاول تتعلم، اعكس الدنيا بقى، خليها تعلم الاول وطبق اللي انت عملته. طبعا يعني حتى بالوضع الاقتصادي خلينا نفوت شوي اكثر، لانه الطاقه السلبيه دكتور احمد بتوصلنا حتى ماديا واحد ما بيقعد يفكر قديش في اشخاص هن قادرين عندهم كثير ذكاء كثير كبير وعندهم كثير امور، بس للنقطه اللي حضرتك بلشت فيها اللي هي انه انا حطيت حالي بهذا المكان، انا ما بدي اسمع هذا الواقع اللي انا قررت اني اعيشه كل يوم، حتى ما في وقت لحتى يفكر كيف يطلع مصاري. صح. من الاخر يعني نحن بنحس حالنا انه وين بتطلع هيك بقول طب ليش فلان مثلا هالقد قادر ينجح بحياته وهالقد عم يعطي، مع اني نفس القدرات، يمكن تخرجنا من نفس الجامعه وعندنا نفس العلامات. ايوه بس التفكير مختلف. نعم. خليني اقول لك حتى مفاجاه كمان. لو جبنا شخصين، شخص طاقته ايجابيه عاليه وشخص سلبي، وادينا لهم نفس الرقم المادي، نفس المبلغ، بعد شهر نعم. هتلاقي الانسان الايجابي المبلغ خلى حياته سعيده، والانسان السلبي المبلغ لخبط له الدنيا وما عادش فيه بركه والدنيا لخبطت كمان. وممكن يعمل مشاكل وممكن يعمل حاجات كتير يضر نفسه ويشتري بيها حاجات مضره وهو مش واخد باله. فالموضوع مش مادي، الموضوع طاقتك انت. عشان كده دايما بقول للناس قاعدة مهمة كده نتكلم فيها حتى بتفصيل في الكورس ده. الناس في الحياة مش مدركين ان كل اهداف الدنيا اخرها مشاعر. يعني الانسان لو جبنا اتنين، واحد معاه $1 مليار في البنك، واحد تاني عليه ديون، الاتنين قدامنا الان، ايه الفرق بينهم؟ مشاعر. انا بروح اتجوز عشان ابقى سعيد، هخلف هبقى سعيد، اشرب عشان ابقى سعيد، اكل سعيد، المحصلة في الاخر مشاعر. صح. الانسان اللي بيعاني في الحياة هو اللي بيسعى للماديات لكي يحصل على المشاعر. فبيحصل حاجتين، صعوبة جدا الوصول ليها، ولما يوصل ما بيعرفش يستمتع، ما بيعرف، ما في سعادة أصلا. احنا بقى بنتكلم في الكورس بقى نعكس بذكاء ازاي تحصل على المشاعر الأول فتبقى طاقتك إيجابية، هتلاقي كل ماديات الأرض هي اللي بتجيلك. حلو. يعني عن جد الواحد قديش إذا برواق وبتمعن وبفهم. وقلت كلمة كمان حلوة إنه نحن من فشل الآخرين، يمكن من أغلاط الآخرين نحن بنصلح وبنسعى لحتى نكون الأفضل. لأنه كمان الأشخاص السلبية وقت تجي بدك تنصحهم أي نصيحة، مع إنه اليوم أخذنا نصيحة ما نقرب لهم أبدا، خليهم هن يجوا لعنا بطاقتنا الإيجابية ليتعلموا منها، ولكن بيقولوا لك إنه هيدي البنت طبعها هيك، هي خلقت سعيدة ومرتاحة وهي إيجابية، أنا خلقت زعلانة ونكدة وبدي ضل عم بعمل هيك. طيب قد ايه بتسمعها هي؟ بتقول لك أنا طبعي وما في أتغلب. طيب خليني أقول لك نكتة. نعم. أوكي. بيقول لك مرة واحد عصبي، نعم، أو يعني عصبي وزعلان يعني، وأم عصبية اتجوزوا،
وهم يعني الام حامل ورايحه المستشفى تولد، فالدكتور جاي بيولد الولد، قال له والله ما انا طالع. هو في حد بينزل عصبي؟ في حد بينزل من بطن امه عصبي ومتنرفز؟ ولو مامته جايه مثلا ترضعه يقول لها لا مش راضع وعامل كده؟ مفيش. كلنا بننزل بالفطره، بنضحك مبتسم، باقل حاجه تلاقينا بنضحك، ولكن احنا بنكتسب هذه الطباع. من اكبر المعلومات المغلوطه يمكن بقول للناس دايما، بكررها في كل حته ونفسي يبقى كله حافظها، كل المشاكل اللي في الكون سببها حاجتين: نقص معلومات او معلومات مغلوطه. فمن ضمن المعلومات المغلوطه ان انا بفكر ان ده طبيعي. فانا بقول للناس طيب، يعني يمكن بعملها دايما في كورسات بطريقه مضحكه كده، لو حد بيقول لي ده طبيعي بقول له طيب انت من امتى وانت كنت كده؟ يعني انا اول ما اتولدت ما كنتش بكتب، صح، مش بعرف اكتب وتعلمت اكتب. ما كنتش بتكلم وتعلمت اتكلم. ما كنتش بعرف اكل وتعلمت اكل. صح. ينفع اقول انا طبعي عدم الكلام او طبعي عدم المشي؟ فاحنا كل شويه بنكتسب طباع جديده. طبعك مسخر ليك، تستطيع في وقت قياسي تغير اي طبع. ويمكن حته مهمه، يمكن لاني بتاع علم نفس، فانا اسمحوا لي اختلف مع معظم علماء النفس في الحته دي، ان هما كان زمان علم النفس القديم كان استقرائي، بيشوف النتائج ويطلع منها قواعد. دلوقتي بقى علم النفس ازاي كرييت، ازاي يحدث نتائج جديده. فتغيرت المعلومات كتير، وخصوصا مع علم النفس المعرفي وتطوره. زمان كانوا بيقولوا ان الانسان لغايه سن 5-6 سنين 7 سنين بيبدا يتشكل. بعد ال7 سنين يبقى اسمه طبع ولا يتغير. ودي معلومه غلط جدا. غلط. الانسان يستطيع تغيير اي طبع واي عاده ايا كانت لو قد ما كان عمره، اول ما ينوي، مهما بلغ به السن. صح. هي طبعا بتكون صعبه، لان اللي عايز يغيره هي صعبه، لكن لو هو اللي قرر بتبقى سهله جدا بالنسبه له. طبعا لازم يقرر، لازم هو اللي يشاء. صح. وحتى يعني هيدي نقطه كمان، اذا الواحد هو في اشخاص بيقول لك انا ما في وما بقدر، ويمكن بعد بكير مرق كثير من العمر، هلا جاي يغير اليوم. لا، حتى للاشخاص اللي وصلوا لمرحله انه هن هيك وطبعا هيك، لا، ما في شيء اسمه هيك، في شيء اسمه نحن نقدر نعكس. يعني عن جد امرار بتصير معنا، يعني بتكون واحد مضايق او مزعوج بصير بيفرح حاله، بيبسط حاله، بيتذكر اشياء حلوه، بيعمل اسقاط هو لهيدا. قديش بتتغير نفسيته يعني اليوم؟ هي بتتغير بسهوله. نعم. وبتعكس على الاخرين كمان. صح. والنقطه كمان مهمه، هسال دايما الشباب بقول لهم اكيد في مره مريت بمشكله ما، والمشكله دي كانت كبيره جدا، واثناء المشكله اكتسبت خبره جديده ومعلومات جديده كانت سبب في انك تخرج من المشكله دي. طبعا ده اسمه تغيير في الطباع، تغيير في المعلومات حتى. فعشان كده مهم جدا اكون مركز ان انا اقدر اكتسب اي طبع، كله بالتدريب. يعني ممكن تكون ما تعرفش تسوق تعرف تسوق، ممكن تبقى عصبي تبقى هادي، وممكن تكون هادي تبقى عصبي. كل الطباع متغيره، القرار في ايديك، انت ملك نفسك وانت اللي بتتحكم في كل حاجه. طبعا هيدا اهم شيء. وحتى هيدي النقطه الايجابيه اللي حضرتك ختمت فيها، ان شاء الله يا رب يكون وصلت الرساله. وعلى امل يمكن هيدي الجلسه الصغيره قدرنا ناخذ اكثر من نقطه، على امل نهار السبت والاحد يكون مكثف جدا، والاشخاص يفوتوا ان شاء الله كله يفوت عم يضحك، بس اذا فاتوا زعلانين يظهروا اكيد فرحانين. ولكن قلت كلمه كثير حلوه دكتور احمد، انه الواحد بده يسعى وبده يشتغل على نفسه كل يوم ويطبقها بحياته ليوصل. طبعا. وعايز اقول حته كمان سريعه جدا كده، الحياه لازم فيها سعي. اكبر جزء من السعي هو سعي النفس، واقل جزء هو سعي الجسد. الناس عكسه، اللي بيعاني في الحياه بيبذل 90% جهد ويحقق 10% نتائج. اللي هيطبق اللي هيتاخد في الكورس ان شاء الله الرحمن هيبذل 10% جهد وهيحقق 90% نتائج ان شاء الله يا رب. على امل تعم هيدي الشغله بلبنان وبالعالم العربي كله، نفكر بايجابيه، نقدر نفضل نحل كثير مشاكل عنا اياها. ضيفه يعني انا بدي اشكرك، بدي اشكر حضرتك دكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه. اهلا وسهلا فيك معنا، واهلا وسهلا فيك بلبنان. نورت. شكرا لحضورك. اهلا وسهلا فيك. مشاهدينا مثل دايما، لانه بهمنا جمالكم وبهمنا دايما تطلوا باحلى طله، رح ننتقل سوا لفقره نصيحه للجمال، ومكملين حلقتنا لليوم. ما تروحوا لبعيد، خليكم معنا.